إن مرشد معاذ ودقاجية ورسول إلهي لغين يا معاذنا فرسك فوشيهي يا رسول الله ما دعا ما يا معاذ هذا دعينا الصعب ورفرسك فوشنو بركم مقالة مدينة كساري نبي عليه الصلاة والسلام وحيري يا معاذ لعلك لا تلقاني بعد عامي هذا يا معاذ لدي يا أبا لبدين وين ضد بسكوارك هديته لي وستمر قبري ومسجدي إلى هاي هدوير علينا مدينة هي تكسر الله من دون قبر جيجا تقول من دون قبر جيجا إياك والتنعم فإن عباد الله ليسوا بالمتناعمين يا معاذ هالراحيسن راحة عيان كاقد جيا إلهي أدومدي سمر راحيستانه ورنيك مؤمنك أدويرك مر راحيستو نيك مؤمنك عالمك أولي صدور راحيسن نيك مؤمنك والنائبك رسولك نيك مؤمنك dareenkii nabiga qalbigiisa ku jira hamigii nabigu xambaarsan yahay fikirkii rasuulku xambaarsan yahay mas'uuliyaddu ma dushiisa saaran ma seexanaya ma seexan weeyaan macaado hurda ma jirto khalaas naa'ibkaygii baa tahay khaliifkaygii baa tahay halkaygii baa taagan tahay